سلام، فيديو جديد spécial لعشاق الدراجات النارية. جبت لكم محل رايحين تلقاو فيه كل ما يتعلق بالدراجات النارية، les casques، اللبسة، les pièces، كلش. تابعوا معنا الفيديو تشوفوا التفاصيل. السلام عليكم، مرحبا بكم على سيدي عاشور Moto Pièces. كما شركة سيدي عاشور Moto Pièces خدمت فيكم، دارتكم برومو كامل les articles اللي عندنا هنايا، soit l'équipement، les casques، accessoires، واش كاين كامل في المحل راهو برومو. اللي يحب يجي مرحبا به. رانا متواجدين في بليده ولاد يعيش، في دير map سيدي عاشور Moto Pièces يوصلك حتى الحانوت، ومرحبا بكم كامل 58 ولايه. صاحبي. حاول انا دير اسمك هناك باش ما تكون في الطوموبيل. انا نروح دوكا نطلعو. 18 في كرتونة شفت هذا ال référence، صورها باش ما تغلطوش. محمد محمد. اسمع، اديت 8 من لازم. صافا شري الموديل اللي رفدو في يدو، عطيله برك كرتون. لا لا، ما كانش، ما كاين 900. انا عندي هذا يقول لي 35، كاين des 43. 70 ولا 70 اللي عندي. انتجرال عندك ولا موديلات؟ عندي. اللي نحب نوصل اللي نحب. لا لا، ما ما عندي. جا هذاك وراه من ال casque جاك. صديق.